هذه الشوكولاتة حكايتها غريبة جدا. عبالكم علاش شريتها؟ شريتها parce que واحد ما راه سمع بهذه الشوكولاته. ماهيش كيما شوكولاتة دبي ولا شوكولاتة كيندر ولا ماكسون ولا الماروخه، ولا واحد ما راه سمع بهذه الشوكولاتة اسمها الماغما. الماغما هذه راح نخدم بها واحد ال hot chocolate مدوزيه بزاف. كنت نستعمل اثنين قطع شوكولاتة في كاس من الحليب تاع ال hot chocolate، راح نستعمل سبع قطع شوكولاته. نبداو نفتحوها معكم. شوكولاتة الماغما شكولا شابه بزاف. الصوت نفتحها، بسم الله. جاية بالبندق، شابه بزاف. وكتون كانوا واحد مرة ودي او شوف شوف شو لافو، شوف شوف شتو علاه نبغي نشري حاجة موش متبعينها الناس. راكم تشوفوا يا بهدلتينا يا صبر هاكا ورا البندق، ايه فيها شوية فتات البندق. راني خدمت ال hot chocolate، راهي سخونة تزلط. شوفوا راهي عاقده، راهي تغير. هذيك الشوكولا غاضتني، ستا محقوره في الحانوت، ماكش لي شريها، رحت شريتها الناس كاره. الجي تاع البارح مستحيل ما نعاودوش، وهذا هو الياهورت السري اللي كنت حكيت لكم عليه من قبل. هذا يعطيك شباب. OK، شوفوا واش عندنا مكونات. عندنا تمر، عندنا banane، عندنا حبه تشينا. نستعملوا تشينا؟ لا لا، ما نستعملوش تشينا. عمركم لا ديروا تشينا مع ال banane والتمر. التشينا تجي مع ال fraise. هكا عصير البرتقال والفراوله وحدهم نحطوها à côté. نستعملوا noix de cajou، تعطي شباب ويجي خفيف هذا الجي. انا ما نديرلوش سكر. نفتحو ديالو، بسم الله. على قبل قشر حبة ال banane نحطها لداخل، راهي طايبة مليح. بسم الله. يجي خفيف، ما تكثرولوش الصوالح باش ما يكونش عاقد. نزيد نحطو التمر، استعملت 5 حبات عدد فردي. نحطو noix de cajou، voilà. زيد واش تحكموا هذا الحليب، تحطوها كامل. voilà، وتحكموا الياهورت تاعكم، تفتحوا البوايط، تفتحوا البوايط وتحكموا هذا تاع الكراميل، يعطيكم شباب. ديروهم في 3 بوايط normal. انا احنا نشربو هكا. ما عاودش حطيت المغرف لداخل، نتوما شوية تاع هذا. Time of Prima chocolate. We have hot milk. We also have table of Prima chocolate. We have chocolate powder. We called it Nova in Algeria. Okay. First of all, I will open it. نفتحها باش تفتح. One square in my mouth, the other in the cup. Nice. Secondly, we put chocolate powder. 1, 2. We put hot milk. We mix. We put it in the fridge.